فيلمنا اليوم بعنوان كوشي، يعني السعاده. كيبدا الفيلم في السبيطار مع واحد السيدة اللي ولدات ولد اللي هو البطل ديالنا كاران. ننتقلوا للقريه ديال تشامولي اللي تزادت فيها البطلة ديالنا كوشي اللي هو سميت الفيلم. من ورا عام في واحد المحل ديال الساري بمومباي جاو والدهم يتقداو الساري، وتما غتكون اول مرة غيتلاقاو وغيبقاو يضحكوا مع بعضياتهم. هادو هما الدراري الصغار كيفرحوا ملي كيشوفوا اللي قدهم، ايوا مساكن تفارقوا بالبكا. من بعد سنوات من هذا اللقاء كوشي كبرات وشدات الاجازة ديالها ورجعت للقريه. بما انها البنت الوحيدة عند باباها كيحماق عليها ومفششها ومسميها لالي. كوشي بنت ضحوكيه نشيطيه ومحبه للحياة، واخده نصيب من سميتها. جا باباها يديها لقاها كتشطح، المهم الحاج فرحان بها. الغد لين مشات تبرع بالدم، غير سمع باباها تعصب، شبع في الطبيب مسكين ضرب. ضحكني قال لي رد ليها دابا الدم ديالها بالمعزه ديالها، ما كيبغيش خوف تطرى فيها. شحال حنين هاد باباها. رجعوا لكولكاتا عند كاران. كاران واحد المفروح عزيز عليه الضحك والنشاط، كان كيقول غنلقى بنت مفروحه في حالي وغنبداو قصة حبنا. كون هاني البطلة كتشبه ليك. طاح الحك وصابغتاه. ايوا كاران ووالديه مشاو للمعبد باش يدعيو، ومامات كاران كدعي باش يبقى ولدها حداها وما يسافرش. غير سمع كاران ما عجبوش الحال، حيت صافي موجد غيمشي يكمل قرايته في كندا ولمده 5 سنين، وهو ولدها الوحيد ما بغاتوش يبعد عليها. قال ليها غنمشي هي غنمشي، وحتى عند كوشي نايضه حيت باغا تكمل قرايتها وباباها ما باغيش، حيت قليل ديال الرجال اللي عندهم قاريين. قال ليها كيفاش غنلقى لك انا عريس مناسب، يعني خاص العريس تا هو يكون قاري في حاله. قالت له انا ما بغاش نتزوج، انا بغا نكمل الماستر ديالي، وبغاتو يوقع لها الاستمارة. قال ليها راه عندنا غير بعض الرجال اللي كملوا الاجازة في العروبية ديالنا والعروبيات اللي حدانا، جوج من عندنا وواحد فيهم غيمشي للميريكان، بقى غير واحد هو اللي غتزوجي بيه وغتعيشوا معايا، غدا غيجيو يخطبوا. قالت له مع من تشاورتي، انا بغا نقرا. قال ليها 10 سنين وانا كندعي ربي يعطيني وليد، ما بغيتش نزوجك بعيد عليا، غنبقى مشطون عليك. هي بقات كتقول له انا باغا نقرا، تعصب ويقطع على ديك الاستمارة. ايوا طلعت ليها القنديشه وهي تقول له سنة وشوف الا ما جريت لك عليهم. وصلت الجوج سمعت كوشي صوت باباها، ناضت طل لقاتو جماع ديك الورقة اللي قطع وكيدور حداها. فرحات وقررت دير ليه خاطرو. مشاو للمعبد وشافت باباها كيدور على المونيكا ديالهم وكيطلب منه يخلي كوشي توافق على الزواج. قالت له ربي استجاب الدعاء ديالك، غير عيط عليهم يجيو غدا. ايوا جا العريس وباباها سولها واش عجبها، جاوباتو بضحكه انا اللي عارفه السكوت علامة الرضا، الضحكة جديدة عليا. ايوا دازت الايام وقبل العرس بنهار العريس هرب وخلى ليهم رسالة، قال لهم باللي كيبغي وحده اخرى. هذه هي رضيت بالهم رضا بيا، ها انت كوشي تهنيتي من العريس، دابا دير اللي بغيتي. الرجوع عند كاران اللي جا النهار اللي غيسافر فيه، ماماه مسكينه ودعاتو بالبكا. ايوا كاران غادي وفرحان، واشنو غيطرا؟ دار كسيده صافي مشات كندا، الدعوة ديال ماما استجابت. ايوا زادوا ليه الدم في السبيطار، وديال من غيكون الدم؟ ديال كوشي. عند كوشي جا عندها باباها قال لها غندبر لك العريس في سيمانه. قالت له صافي براك، وسولاتو واش ممكن تكمل قرايتها. قال لها قطعت لك الاستمارة. قالت ليه دفعت طلب اخر لمومباي وصافي عيطوا عليا. قال له التوقيع ديالي. قالت له غير التخربيشه ديالك راه دارتها بلاصتك. بقى كيضحك. جا صاحب كاران يشوفو في السبيطار، بقى كيضحك عليه، قال له قلتي غتمشي لكندا وحتى حاجة ما غتوقفك، صدقتي هنا ومعلق رجليك بجوج وانت ما تقدرش تتحرك لمدة شهرين القليلة، كيفاش غتمشي للمرحات؟ بقى لك غير كندا، غير نساها. قال بابا كيفاش غنكمل قرايتي دابا؟ قال له نائب العميد تاع الجامعة ديال مومباي صاحبي، ولا بغيتي غنسجلك فيها، يعني غيقرا مع كوشي. بدات القراية وكاران تعرف على فيكي، وكوشي تعرفت على البنت اللي حداها برية. وطبعا كاران وكوشي غيسكنوا في ديور حدا بعضياتهم. كاران هو وصحابو مشاو للمعبد، وحتى كوشي وصحاباتها. كاران وكوشي شافوا واحد السيدة زحافة شعلات شمعة ومشات، وديك الشمعة كانت غطفه. ايوا مشاو بجوج يدرقوا الشمعة على البرد باش ما تطفاش، تلقاو راسهم بجوج مدرقينها. هذه هي اللي قال عليها احمد شوقي نظره فابتسامه فسلام فكلام فموعد فلقاء. المهم قال لي حاس بلي فايت شايفك بحال اللي كنعرفك من 20 عام. قالت له حتى انا حاسه بحال هكا. ايوا تعرفوا على بعضياتهم ولاو اصدقاء. كاران هو كيتريد كان صاحبو كيعاود ليه على البنت اللي كيبغي وبانها من عائلة لاباس عليها وهو مربي غير في ميتم، وبغى يصيفط لها رسالة وكاران طوع يديها ليها. ساعة بان ليه باها صعيب تقول غير رجل عصابة. اليزابيث، وهي تبان له كوشي خارجه من عندها قصدها، غير عرفاتو هاز رسالة غراميه وصحاب ليها جلست كتعاير فيه، قالت له يصحاب ليا انت مربي صدقتي غير رخيص، جايب ليا رسالة وقال لي راه ماشي لك صاحبي مصيفطها لصاحبتك. هو كيشرح لها وهي كتهضر منه، ولا هو وياها مرسول الحب ديال صحابهم، خلاو صحابهم يتلفلفوا وجلسوا مجمعين. سولها كاران واش سبق لها بغات شي واحد، قالت له لا، وانت؟ قال لها حتى انا لا. وبقاو كيهضروا. وصلها كاران فين ساكنة، شكراتو، قال لها ما تشكرينيش حنا ماشي غراب. ايوا الجامعة منظمة حفلة وكاران وكوشي غيغنيو فيها. من ورا التدريبات عطاها رسالة توصلها لبريه ولقاتها مفتوحة، قالت له صاحبك كيتيق فيك اللي عطاها لك مفتوحة. بدا كاران كيعرض عليها شنو كاين في ديك الرسالة، هي يسحب ليها حله وبدا يقرا فيها وبدات كتصادع معاه، قال لها انت غتسناي راه فيكي جرح صبعو وانا كتبت بلاصتو، وبدات كتعتذر منه كيف ديما فاهمه غلط مسكين وديما مشبعة معيور، واخا هكاك غير كيشوف في عينيها كيسمح ليها كيجلس يضحك. كاران طاح مسكين. ايوا وهما راجعين وقفت بهم الطوموبيل، ايوا خلاوها ومشاو يتمشاو، وكاران استغل الفرصة وجلس يسول فيها شكون اكثر واحد كتبغي، قالت له بابا، قال لها من غير باباك؟ قالت له ماما، قال لها من غير عائلتك؟ قالت له ريتك روشان، قال لها من غير الفنانين كيمعني على راسو زعما، قالت له ساتشين لعاب ديال الكريكيت، قال لها شكون كتبغي بشكل شخصي؟ طلع عليها الدم وهي تقول له قول لي السمية وانا نقول لك واش كنبغي ولا ما كنبغيش. قالت له شكون؟ قال لها والو ما تسوقيش. ايوا تعصبت ومشات، غير طلعت لبيتها هو رجع جيب الطوموبيل، صدقت غير حيله منه. في الوقيته اللي خرجت تجيب الفوطه من الباركو لقاتو كاي بلاصي في الطوموبيل وكيشطح حداها، بقات كتضحك عليه واخيرا فهمت شنو بغى يقصد. الغدلين مشات تهضر معاه، لقاتو كيهضر في التليفون مع شي وحده سميتها مادو، كيقول لها كنبغيك وكيصيفط لها في القبولات وكلشي وراه كتغلي. ملي سالا وشافها قال لها مالك معصبة واش كنتي كتقلبي عليا؟ قالت له اه. قال لها علاش؟ قالت له نسيت. يلا بغى يمشي وهي تسولو على مادو، قال لها ماما، غير عرفتها ماماه وهي تبرد. المهم جا باباه يشوفو، ايوا عرفوا على صحابو وجا حتى لعند كوشي وتردد بزاف قبل ما يقول له الصديقة ديالي. اكد كاران باللي الصديقة ديالك؟ ما كنظنش. ايوا قدمت كوشي وكاران العرض ديالهم. الغدلين جابت ليه طفايه وديال الكريستال غالية، قال ليها زوينة ولكن كي تجيبي شي cadeau رخيص غتجيني ناقصه نطفي فيها الكهرباء. قالت له راه هادشي علاش جدتها باش فين ما تجي تطفيه تفكر بلي راك كطفي عليا. بغاتو يقطع الكارو، قال ليها لا طلبي اي حاجة اخرى. قالت له الا كتهزني غتقطعو، قال لها واخا هذا اخر واحد. قالت له ايوا دابا مزيان. لا خويا انت دابا صافي دبتي. ايوا قربوا الامتحانات وكوشي كانت كتقرا في الجرده وكاران جا حتى هو يقرا حداها. ايوا دخلت ليه شي حاجة في عينه، وفي ديك اللحظة البرد طير الساري ديال كوشي. السيد بقى كيشوف حصلاتو كوشي دار فيها بريء وكيقرا. قالت له عيب هادشي اللي درتي، وهو ينكر مسح السبب ليا. من بعد مشادات قال لها ما كان عندي حتى نيه نشوف، انت ديما كتفهميني غلط. وبدا كيعدد لها المواقف اللي فهماتو فيهم غلط. قال لها انت باغا كلشي يبغيك ولكن فاش كيجيو يعبروا ليك كتقلقي تبداي تعيري. قالت له نتوما اللي كتظاهروا ماشي حنا. وحتى هي بدات كتعدد ليه في عيلو. قال لها واخا انت عارفه كلشي علاش ظاهرتي بلي ما كتعرفي والو؟ نقولوا الطفايه عطيتيها ليا كصديق، ولكن العصبية اللي جاتك ملي لقيتيني كنهضر مع ماما شنو نعتبروها؟ قالت له ما تبدلش الموضوع. وسولاتو واش شاف في كرشها، حتى هو سولها واش كتبغيه، قالت له لا. قال لها حتى انا لا، نكرو بجوج. وزاد كملها فاش قال لها ديما كتلقاي غير العيوب فيا، ما يمكنش يكون صديق لوحده حاسه براسها في حالك، وحتى الا كنا صحاب ما عمرنا غنبغيو بعضياتنا، وحتى الا بغينا بعضياتنا ما عمرنا غنتزوجوا، وحتى الا تزوجنا غنهرب. ناريش قال شرشم ليها المشاعر. قالت ليه من اليوم ما بقات بيناتنا حتى شي علاقة، ومشيت. من ورا العطلة الصيفية مشات تهضر معاه، يصحاب ليه جات تصالح معاه، ساعة هي جات تهضر معاه على صحابهم وكيفاش يجمعوهم، ولاو كيهضروا برسميه عضياتهم. وكاران رجع يكمي واتفقوا ان علاقتهم ما غيكون عندها حتى سميه وغتسالي ملي يجمعوا صحابهم. مشاو يشوفوا فيكي، قال له ومالك على حالتك؟ هاني عايش بلا حب وبخير ما عندي حتى مشكل. قال له ديها في قرايتك وحنا غنتكفلوا بقصتكم، الا كان حبكم حقيقي ربي غيجمعكم. بالي هاد الهضرة كيقولها لراسو. وبغات كلشي تمشي، قال لها اعتبريني غير غريب غيوصلك. قالت له ما بقيتش في ديك الدار، تحولت لاوتيل باش نبعد من شي حد. قال لها غير جلسي غنوصلك. الطريق كاملة وهما ساكتين. ايوا وقفات بهم الطوموبيل، يسحب ليها عاوتاني قالب منه. قال لها لا لا، وقفت راسها وهبط يصايبها. ايوا وصلها وقالت له ملي كيوصلني شي غريب كنشكرو. الغدلين جا باباها يشوفها. ايوا الطاكسي استغل انه غريب وبقى كيطوطح بيه، ملي عاق بيه نزل عليه بالتقرفيد. ايوا بلوكاو الطريق، وبالصدفه كان كاران تما وعرض عليه يوصلو. قال له كيفاش كتستحمل تعيش هنايا، عندكم بزاف القوالبيه. قال له ضحكتك زوينة، واش كتعرف بنتي لالي؟ ورجع قال له كيفاش غتعرفها، كاين بزاف البنات في الجامعة. وسولو على الاوطيل اللي جالسة فيه. قال له كاران ما يمكن لياش نساه. قال لي علاش؟ قال لي حيت ساكنة في واحد البنت كنعرفها، حاسه براسها ملي كتغلط ما كتعتذرش. تفاهم هو وباها. ايوا وصلوا. قال له الا جيتي لتشامولي جي عندي. تلاقى مع بنته وجلس كيعاود ليها طراليه وعلى الدري الظريف اللي عاونو، وعيط عليه يعرفوا على بنته. داروا راسهم ما كيعرفوش بعضياتهم، وقدمها لي على انها لالي. قالت له هذه سميه الدلع، وعرض عليه يشرب معاهم قهوة ما بغاش. قال بنته عرضي عليه. ايوا كارن عجبو الحال. جا باباها باش يجبد معاها موضوع الزواج، هي ما قبلتش، هو يدخل كارن في الموضوع. غير سمعو كيقلب ليه على عريس، وقف ليه ديك القهوة. قال له باباها البنت ملي ما كتبغيش تزوج كيعني انها كتبغي شي حد. قال ليها غير قول لي شكون هو، المهم هو يكون زواج زوين، ولكن خاص العريس يكون فحال هاد الولد النقي الباري الزوين، الا كان شي حد قولي لي. قالت له ما كاين حتى واحد. قال ليها كاران ايوا تصنتي لباباك. عصبها وهي تقول له انا موافقة. كاران غير كيدور في عينيه. باباها قال كاران صافي قضيت الغرض، يلا ولدي وصلني. وقبل ما يمشي قال لبنته كاران كيعرف شي بنت هنايا ومخاصم معاها، هي حاسه براسها وراسها قاصح. كحل ليه ال dossier مسكين كثر ما هو كحل. قال ليها قولي ليها ما تبقاش تصادع معاه، صالحيهم. ضحكني هاد باها. قال ليه واش هادشي كيف ولا ندير شي حاجة اخرى باش نعاونك؟ قال له لا عمي درتي بزاف. غادي وكيقول ليه كيفاش كتخاصم مع ولد ظريف فحالك، غيكون باها مفششها بزاف. وكلشي طالع على القردة للسطح وما كرهتش كنت تفرسو. من بعد هذا الموقف الزوين اللي ما تمناهش لعدوك، جلس يتشكل صاحبه، وصاحبه كيقول ليه بالغت البنات في مومبا كيعريو تسيقانهم، ما عندك لاش تهز الهم، جبت ليك الحل. وعرفتوا شنو هو الحل؟ جاب ليه قرعه شراب غيزيد ليه الخل على الخميره، خلاه مسكين يشرب بز منه. ايوا بلاص ما يحل المشكل عاد ما زاد عقدو، جاي كحلها عماها المتعوس المنحوس. كلشي كانت جاية تصالح معاه. ساعة ملي لقاتو مقابل مع تصويرته وكيعيب فيها، الا وكملها وجملها فاش قطع تصويرتها وجلس يندغ فيها. كلشي تعصبت كتر. ايوا فين صدقتي يا كاران؟ وهي زادت تعصبت، قالت له ما تقربش ليا تصويرتي، وجمعت داكشي دورت وجهها للجهة الاخرى وهي تلقاه معمر الطفايه بالكوار. زادت شعلت. قال ليها ما درت والو، صاحبي اللي شربني بزمني. قالت له اسكت انا ما سوقيش فيك. قالت له كان كيصحاب ليا انت ظريف، صدقتي سوء من اللي كنتخيل. وزادت غير وصلت لبيتها قطعت تصويرته ولاحتها وجلست تبكي حداها. ايوا الغد لين اقدم طالب اللي سقط 10 سنين مشى عند كوشي وفكرها بالبرنامج الثقافي ديال الكلية. قال لها خاصك تبداي تدربي وكاران. قالت له ما غاديش نشارك. ايوا حط بلاصتها روما. قالت له شكون هاد روما؟ قال لها الطالبة الجديدة اللي تشهرت في الكلية اللي محمقه الدراري. زادوا فيه كلشي زوين عليها. مشات كلشي عند كاران باش يقراو الرسالة تاع برية اللي كتقول لهم فيها بغات تلاقى فيكي. السقع ديال فيكي مشى يشوفها، حصلو باباها كان غيقتلو. ساعة هرب وباباها خدا نمره الطونوبيل. ايوا يسحاب ليه مول الطونوبيل هو نفسه فيكي. صيفط الكاران ربعه المجرمين اللي خدامين عندو، بقى كيتضارب معاهم. كلشي شافت شي واحد منهم هاز السيف وقاصد كاران، مشات تكالي عليه جابتها في ايديها. المهم كيعاد الافلام الهندية دقهم كاملين وداها للسبيطار وبقى مقابلها. ايوا جات الطبيبة وقالت له عاوني باش ندق ليها البرا. غير عرفها غدق لها في كرشها، قال ليها لا دقي لها في يديها. قالت له هادي راه كدق في الكرش. قال ليها انت ما عارفه والو على هاد الكرش، راه هي سبب المشاكل، ولا بغيت نعاود ليك خاصني ساعتين. قالت له خرج. قال لها ما كاينش مشكل، دقي لها في ما عجبك، المهم ما غنشوف والو. وخرج وكلشي مقابله وعاجبها الحال وبدات كتحلم كاع. المهم كاران مشى يهضر مع بابا برية على وديت صاحبو. قال له فيكي راه قراي والمستقبل ديالو غيكون لامع احسن منك، وهو ظريف ما تفرقوش على بنتك. شاف ساعته وقال ليه 2 دقائق ديالك سالاو، يعني رفض. كاران مشى عند كوشي يعاود ليه على شنو طرا. قالت له واش ما عرفتيش فاش كيفكر؟ قال لها كون كنا كنعرفوا الاخرين فاش كيفكروا ما غيكونش هاد المشاكل. قالت له انا غاده. قال لها وقفي بغيت نهضر معاك. قالت له عاد كنا كنهضروا. قال لها بغيت نهضر معاك في موضوع اخر. ايوا تبان لكم كلشي فرحات وقالت له بواحد الاسلوب اخر طيب وزوين، علاش بغيتينا نهضروا؟ قال راسو هي عارفه كلشي. وكتسول. قال لها على داكشي اللي كتفكري فيه، وهي تخنزر قالت له انا ما كنفكر في والو، قول اش بغيتي تقول. ايوا حيت كاران راسو قاصح بحالها، قال لها بغيت نقول لك غير بسلامه. تعصبت وهي تمشي. بدا كاران كيتدرب مع روما، وروما دغيا طاحت فيه وقالت له كنبغيك. جرأة شلي هادي، اش هاد الخفه اختي، خلعتي السيد مسكين. يلا كان غيقول لها ما يمكنش، بانت له كوشي جاية وهو يجلس يمثل باللي روما عاجباه، وكوشي كتقلى وراه وهي تعيط ليه. قالت له عيط لك باش نمشيو عند بريا. وقبل ما يمشي عرض على روما العشاء نهار الحد مع 10 ديال الليل وفي دارو. هادشي كامل غا باش يفقس كوشي. جا نهار الحد وكوشي جالسة في بيتها كتفقس ومقابله الساعة، غير وصلت 10 بدات كتخيل اللقاء الرومانسي ديالهم كي غيكون. اما الواقع شيء اخر، هو مسكين راه كيعاني وهارب وروما تابعية. ايوا عيطت عليه لقاتو كينهج، مخها مشى بعيد، غير سمعت صوت روما اللي كيدور في الودن صراحة قطعت وعطاتها اللبكه، اللبكه اللي بكاتو في هذا الفيلم يعمر البير لا كان واكح. المهم الغد لين مشات تشوفو لقاتو مقموش. قالت له شنو طرا؟ قال ليها والو. قالت له برية قالت لنا نساو قصتها. قال ليها كاران ما عرفت مالكم نتوما البنات، وقت ما رشقات لكم كتبغيو ووقت ما بغيتو كتنساو، كاع ما كتفكروا في الدري باش غيحس. وصافي عرفناك كتمعني لراسك. قالت له ياك ما يصحاب لك كاع ما عارفاك على حقيقتك، ياك كنتي البارح كتنفس بالجهد. قال لها انا كنتنفس كل نهار، هذه حاجة مزيانه لصحتنا، كلشي كيتنفس حتى الكلب. بغات تمشي وهو يقول لها جلسي نهضروا على موضوع برية. ايوا جا اخر نهار في la fac وبابات برية قرر يزوجها. جات كوشي تجري عند كاران باش تقولها ليه. ونهار العرس كاران رسل فيديو لبابات برية مصور فيه برية وهي كتزوج بفيكي. واش بقى لك عمي ما دير، صافي مشيت. ايوا كاران عطى الصوارد ديال طونوبيلتو لفيكي وصيفطو دوز شهر في مهاباليشوار، وباباه دبر ليه على خدمة في كولكاتا وتمنى ليهم السعادة وتوادعوا معاهم. وقبل ما يمشي فيكي قال كاران انت وكوشي مصادعين ياك؟ قال له عرفتي علاش الناس كيتصادعوا؟ حيت كيخبيو المشاعر ديالهم، ما عرفش علاش كيبغي واحد وكيتظاهر بلي ما كيحملوش، والعكس. علاش؟ الا كتبغيها قول ليها كتبغيها، الا ما كتبغيهاش قول ليها ما كتبغيهاش، نسى التكبر وبغي. ومشاو كوشي وكاران شكروا بعضياتهم وطولتوا في هذا الشكر، وكل واحد شد طريقه. بداو كيجمعوا حوايجهم باش يرجعوا لديورهم وكيتفكروا في بعضياتهم، وعياو ما يعيطوا لبعضياتهم والخط ما كيشدش حيت كيعيطوا في نفس الوقت. ايوا كل واحد مشى للسكنه ديال الاخر وطبعا تعاقبوا. ايوا قرروا يمشيو لمحطه ال train ديال بعضياتهم واكيد ما غيتلاقاوش. في الاخر قرروا يخليو الرسائل لبعضياتهم واعترفوا فيهم بكل شيء، واخيرا تخلوا على الغرور ديالهم وهضروا بصراحة، وكل واحد مشى لل train ديالو وقراو رسائل بعضياتهم بالبكا والضحك. كوشي وهي جاية مع الشيفور لدارهم قال لها بابا كيوجد العرس ديالك وغيزوجك اليوم. جاتها الصدمة. غير وصلت قال لها باباها الولد اللي اختاريت لك هاد المرة ما غيهربش ويخلي لك رسالة وما كيبغي حتى وحده، سيري وجدي راسك. ما خلاها حتى تشرح ليه. ايوا لبست ومشاو يشوفوا العريس. غير شافتو من ظهره عرفتو كاران، طارت بالفرحه. قال لها باباها كاران غير قرا الرسالة ديالك هبط من ال train وشد ال train لهنا وعاود لينا كلشي، ووالديه جايين في الطريق. ومشاو يجريو عند بعضياتهم ويعتذروا. قال لك دازت 9 سنين على زواجهم ومازال كيتصادعوا، ولكن ولدو 17 الولد في 8 سنين بزاف. واخا تكوني قنيه تسرسب لي غير التوام. والعبرة اللي غنخرجوا بها من هذا الفيلم، عيشوا حياتكم بوضوح وصدق، بلا تمثيل بلا تظاهر، كونوا على طبيعتكم. الصراحة راحة. حتى لهنا كيكون سال الفيديو ديالنا، نشوفكم في فيديو جديد مع قصة جديدة وعبرة جديدة، ودمتم في امان الله.